الزعفران هذا غالي، هي الزعفران هي اغلى انواع التوابل. شايفين طلعوا هذا، طبعا هذا اصفهاني. يم. اصفهاني. يم. ريحته ولونه. طبعا الان السؤال الكبير انه هل لونه احمر بس تنقع ولا لونه اصفر؟ ركزوا لي شوي. اول شيء لاعطاء احسن نتيجة للزعفران بنجيب الهاون، هو طبعا بيكون ناشف، هو عبارة عن بتلات لزهره. ذو مناطق معينة. نعم. انتاجه قليل جدا، عبارة عن بتله لزهره، والحصاد بيكون قبل الساعة 7 الصبح بدرجة حرارة معينة. فبنحط، شوفوا ركزوا معي، بنحط الزعفران وين؟ داخل الهاون. نطحنه. في عندي مي مثلجه، في عندي مي عادية. ايوه مي مع ثلج. وهون هون راح افرجيك كيف فرق باللون. هي عندنا هون المي المثلجه، طلعوا يلا، هي المي المثلجه وهي المي العادية. okay الان بنذوب. عندي اصفر، المي هاي مي مثلجه، شوفوا كيف لونه اختلف عن اللون، هذا اصفر وهذا قلب على برتقاني على حمار. والله انا توقعت العكس يا ابو. اقول لك ليش توقعت درجه حرارة المي الاعلى تخلي اللون يفرط اكثر. لا المي المثلج شوفوا كيف طلعوا كيف. شوفوا اللون كيف صار، هذا اللون الاصفر وهذا اللون الاغمق، هذا لانه زعفران اصلي. okay. وكل ما خليتوه بالثلج اكثر كل ما اعطاكم اللون الاحمر.